السلام عليكم، واش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله نلقاكم في احسن الاحوال. وان شاء الله جيت نشارك معكم هذا الكيك اللي بالقمح الكامل والتفاح اللي جا لذيذ وجا رائع وجا راقي حتى في المنظر. بالنسبه للناس اللي كيدعموني دائما كنشكرهم، والناس اللي اول مره كيشوفوا الفيديو ديالي الى عجبكم الفيديو ديروا اعجاب واشتراك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. اول حاجه عندي هنايا 3 ديال البيضات، عندي واحد القبيصه ديال الملحه، عندي واحد كاس لاروب ديال زيت الروميه، غنحتاج كذلك واحد الكاس ديال الحليب، غنحتاج واحد 11 تمره اللي يكونوا معسلين، غنحتاج واحد 80 غرام ديال الكركاع، غنحتاج كذلك 2 كيسان ديال القمح الكامل اللي حيت منه غير النخاله الغليظه خليت فيه ديك الحمراء اللي كتكون رقيقه. غنحتاج 2 خمارات ديال الحلوى من فئه 7 غرام، غنحتاج كذلك واحد 2 شاشيات ديال الفانيلا، تقدروا تستغنوا عليهم الا ما بغيتوش ديروا السكر نهائيا، الا ما درتوهمش ديروا واحد القشور ديال الحامضه وواحد عصير نص حامضه. اول حاجه غادي ندير غناخذ الحليب ديالي غنديرو فوق البوطه باش يسخن ليا غير يدفى باش يذوب فيه داك التمر. غادي نحيد التمر النواه ديالو كامل كيف قلت لكم من قبل 11 تمره، هما اللي غادي يحليو لينا هاد لو كيك. غنزيد فوق منه الحليب من بعد ما طاب وغادي نخليه جانبا حتى بحال يرطب لينا داك التمر في الحليب. من بعد غادي ندوز ناخذ الهاشوار او الماكينه العصير، غادي ندير فيها البيض كيف قلت لكم من قبل 3 ديال البيضات اللي يكونوا بحراره المطبخ. الا كنتو دايرهم في الثلاجه خرجوهم ديروهم واحد 5 دقائق في واحد شويه الماء اللي يكون سخون غادي يرجعوا بحراره المطبخ. غنزيد فوق منهم قبيصه ديال الملحه، تقريبا راس معلقه ديال الملحه. غادي نزيد هذاك التمر والحليب بعد ما دفاو ليا، انا خليتهم تقريبا واحد 10 ديال الدقائق 5 ديال الدقائق بما جمعت هذاك الشيء اللي عندي تماك صافي لقيتهم راهم دفاو. من بعد غادي نضيف واحد الساشي ديال الفانيلا كيف قلت لكم من قبل، الا ما بغيتوش ديروا الحلاوه نهائيا غادي تضيفوا في هذه المرحله قشور حامضه ولا نص حامضه غير شويه القشور ديال الحامض. غنضيف الزيت كيف ما قلت لكم من قبل كاس لاروب، وغادي نطحن الكل جيدا مزيان حتى ينسجموا العناصر مع بعضياتهم. من بعد غادي نحيد غادي نحيد الماكينه وغادي نضيف عليهم 2 كيسان ديال الدقيق القمح الكامل. كناخذوا القمح كيف ما كنجيبو كنحيدوا منه هذاك النخاله اللي كتكون غليظه، من بعد كنضيفوه هنايا. من بعد غندوزو للمرحله المهمه اللي عندنا في لو كيك. غادي ناخذ الخمارات ديال الحلوى كيف قلت لكم 14 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، غادي نخويهم مباشره. غندير فوق منهم الحامض كيف ما شفتوا كيتفاعل لينا الحامض مع الخميره وكينفخ لينا ديك الساعه. حنا كنخلطوا في لو كيك وكيبان لكم الكيك تزاد الحجم ديالو وتنفخ. اخر حاجه غادي نضيفو هي الكركاع. غناخذ المول ديالي اللي فرشت عليه ورق الطبخ وهذيك الحديده اللي تحتانيه دهنتها بالزبده ورشيتها بشويه ديال القمح. تقدروا ديروا اي مول متوفر عندكم في الدار ولا هذاك اللي كيتحل من الجناب حتى هو راه كيكون مزيان. غندوز دابا المرحله ديال التزيين. بالنسبه للمرحله ديال التزيين غناخذ هنايا واحد التفاحه، من الافضل نقيوها. انا ملي جيت ناكل هنايا خليتها ولات نقيه، هذاك الجلف ديالها كان شويه قاصح يعني جا ملي بغينا ناكلوه ما جاش زوين، يعني من الافضل نقيوها. انايا هنايا ما نقيتهاش ولكن ما جاتش مزيان، من الافضل وليو تنقيوها صافي وقطعوها بهذا الشكل، يعني قطعوها على 4 وحاولوا تقطعوها رقيقه بحال كنشلضوا البصله. غنقطعوها بهذا الشكل تنكمل التفاح ديالي وغندوز باش غادي نزين لو كيك ديالي. كيف شفتوا كنبداو من الاول وكنبقاو غاديين وكنحاولوا نشكلوا دائره وكنخليو الوسط ديالها فارغ. بالنسبه للطياب ديال هاد لو كيك، الطياب تاع اي كيك مولفين كطيبوا. انا هنايا سخنت الفران ديالي على 160 درجه من الفوق ومن التحت. دخلت لو كيك ديالي طاب ملي بان ليا مهم هو خدا ليا 45 دقيقه. نتوما بعدا ملي تدخلوا لو كيك دائما خليوه نص ساعه الاولى ما تحلوش عليه الفران، يعني نص ساعه الاولى راه كافيه. من بعد ما كدوز نص ساعه حلوا الفران ديالكم قلبوا لو كيك ديالكم. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز يسخنوا الفران ديالهم من الفوق ومن الفوق غير من التحت كيف ما مولفين دائما يدخلوها حتى تبان لهم تنفخات وشدات في راسها وبدات كطيب، يهبطوها غير تحمر شويه من الفوق ويخرجوها
من بعد ما كملت الدائره ديال التفاح غادي ندوز ناخذ واحد شويه ديال اللوز ايفيلي اللي غادي ندير في الوسط. يمكن لكم ديروا اي مكسرات متوفره عندكم في الدار، تقدروا ديروا تقدروا تحتفظوا فيها غير بحال هكا، ولا ديروا فيها حتى تفاح، اولا ديروا ليها اللوز ايفيلي. انا هنايا درت لوز ايفيلي، كاوكاو ايفيلي، اي حاجه عندكم تكون خفيفه. المهم شي حاجه اللي تكون خفيفه على الكيك وما تدخلش لنا وسط الكيك وتبقى الوسط. تقدروا ديروا حتى الكركاع مهرمش، المهم اللي متوفر عندكم ديروه في الوسط. انا كيف ما شفتوا درت شويه ديال اللوز ايفيلي. من بعد غادي ناخذ واحد الساشيه اللي بقات ليا ديال الفانيلا، وغادي نرش داك التفاح من الفوق باش ياخذ ليا ديك التحميره وديك اللون الذهبي اللي كيجينا، باش يجينا داك التفاح يجي احمر ويجي اللون ديالو عاطل العين. كيف ما قلت لكم الناس اللي عندهم مشكل ديال السكر او مرض السكري يقدروا يستغناو على هذا السكر نهائيا وبلا ما يحتاجوا يديروا الفانيلا. كيكون هذا هو الشكل ديال لو كيك ديالي من بعد ما طاب. كيف ما شفتوا كيجي زوين وكيجي رائع، وكيجي المنظر ديالو في الصراحه روعه روعه روعه، وحتى المذاق ديالو كيجي زوين. انا غادي نحيد داك الورق ديال الطبخ بهذه الطريقه. من بعد غادي ندوز ندهنو بشويه ديال العسل. انا عندي هنايا هذا العسل اللي هو طبيعي. انا هذه المرحله عاود اختياريه بالنسبه للناس اللي كتعجبهم الحلاوه، يقدروا يديروا واحد السيروم اللي يديروا فيه كاس لاروب ديال كاس ديال الماء مع نص كاس ديال السكر سنيده، ويسقيو لو كيك. في هذه المرحله راه يجي مزيان وكيشرب ديك الحلاوه داك السكر. الناس اللي ما كيفضلوش الحلاوه في لو كيك، اولا الناس اللي عندهم المشكل ديال المرض السكري، يعني بلا ما يحتاجوا يديروا هذه المرحله يكتفيو بلو كيك بهذه الطريقه، راه حتى هو كيجي زوين. كي شفتوا انا اكتفيت فيه غير بهذه الطريقه، يعني دهنته بلا سير بالكراميل. المهم اللي متوفر عندكم دهنوا غير الدهنه الخفيفه حتى هي جات زوينه. وجلديت بصراحه عجب حتى وليداتي اللي هما صغار وكتعجبهم الحاجه الحلوه، عجبهم وجاهم المذاق ديالو مزيان ولذيذ. كيف ما شفتوا انا غنقطعوا معكم تشوفوا كيف كيجي من الداخل، كيجي رائع وكيجي خفيف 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 هذا الكيك. صراحه انا ما كنتش ملي جربته ما كنتش متوقعه يجي بهذه اللذه. صراحه عجب حتى الوليدات الصغيورين، وليدات الناس الكبار، الناس اللي عندهم مشكل ديال المرض السكري. يعني هذه هي الفرصه باش هما ما يحرموش راسهم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي وتجربوا هذا الكيك. والله لقينا في ساعه الخير مع فيديو مقبل ان شاء الله.